الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ابليكاسيون جديده اللي كتعلق بالسامبليفيكاسيون ديال لي شيما بلوك باش نخرجوا لا فونكسيون دو ترانسفير ديال السيستيم ديالنا. مزيان، في هاد الابليكاسيون هو كالتالي: واحد الشيما اللي هي شويه معقده، غير شي شويه، غادي نحاولوا نسامبليفيوها باش نخرجوا لا فونكسيون دو ترانسفير ديال السيستيم ديالنا. المهم كيف العاده وقفوا الفيديو، ديروا واحد لي فور، ومن بعد ان شاء الله ندوزو للتصحيح ديال البروبليم ديالنا لابليكاسيون ديالنا. مزيان، نبداو على بركه الله. بروميير شوز شنو كتلاحظوا؟ دائما خاصكم تكون عندكم ملاحظه واش يمكن نسامبليفيو هنا، ما يمكنش، كيكون صعيب. دونك اشنو كيبان لكم هنا؟ واحد البلوك سابق جا قبل واحد الكومباراتور. دونك يمكن لي نجيبو هاد الكومباراتور هنا ونديو هاد البلوك هنا بحيث نابليكيو واش غولاسيون دونك نابليكيو لا غولاسيون 3. ابليكيو ليا لا غولاسيون 3. مزيان، دونك الا ابليكينا لا غولاسيون 3 شنو غتكون عندنا؟ دونك عندنا ار بلوس او موان، وعندنا عاوتاني بلوس دونك غادي نجيبو هاد الكومباراتور لهنايا، هاد الكومباراتور. دونك عندنا هنايا moins plus avec la chaîne ديال الغوتور غادي يكون فيه 1 sur G1 هي نضرب في H2. دونك غادي تكون هنايا H2. دونك يمكن نسامبليفيو او ميم طون نابليكيو لا غولاسيون. الى ابليكينا لا غولاسيون هنا، الى ابليكينا لا غولاسيون دو R2، ابليكيو لا غولاسيون 2 و ابليكيو لا غولاسيون 3. دونك هنا غادي نسامبليفي. دونك غادي تولي عندنا H2 sur G1 باش ما تكونش عندنا بزاف ديال الكالكول ولا بزاف ديال لي شيما. دونك غادي نسامبليفي. دونك اشنو غادي تولي عندنا H2 sur G1. مزيان ابري تولي عندنا هنايا G1 هي هادي، ابري عندنا G2. مزيان ابري عندنا G3. جاي هكا، ومن بعد عندنا واحد لاشين ديال الغوتور غتمشي غتجي هنايا بليس. دونك عندنا H1. دايما ندير لي فليش باش نعرفو لو سونس. مزيان، دونك توجور هذا هو لو سونس هنايا. عندنا هنا سي. دونك ابخي منساوش هاد الغوتور يونيتير. مزيان، ابخي شنو غادي نديرو؟ نابليكيو اون ميم طون لا غولاسيون 2. نابليكيو لا غولاسيون 2. دونك لابليكاسيون ديال غولاسيون 2 هنايا. دونك غادي تولي عندنا G1 فوا G2. دونك نمسحو هنايا. دونك غادي تولي عندنا مكاينش لي سباس باش داكشي علاش كندير نحاول G1 فوا G2. مزيان، دونك دابا غادي نشوفو اش من سامبليفيكاسيون غادي نديرو. دونك هادي هي G3. مزيان، دونك اش من سامبليفيكاسيون دابا غادي نديرو؟ هنا ما يمكنش نجمعو حيت هنا عاوتاني عندنا واحد لي بوكل، هادي عاوتاني ما يمكنش. دونك اش من سامبليفيكاسيون؟ دونك غادي نطبقو لو بروميير سامبليفيكاسيون اللي شفنا. مزيان، اشنو قلنا؟ نجيو دابا البروميير سامبليفيكاسيون R1. اشنو فيها؟ هي سيدي اشنو كتقول لك؟ هاد البروميير سامبليفيكاسيون كتقول لك اسيدي يمكن تجيب هادي لهاد الدوزيام كومباري. الا عندنا جوج ديال لي كومباراتور اون سيري يمكن نجيبو هادي لهنا، ولكن بشرط تحتفظ بالاشاره ديالها، ويمكن نجيبو هادي لهنا ولكن بشرط تحتفظ بالاشاره ديالها. دونك اشنو غادي يولي عندنا؟ يولي عندنا الشيء كالتالي. دونك عندنا بلوس موان ار ابخي عندنا واحد الكومباراتور. مزيان، دونك عندنا هنا بلوس، ولكن هاد الموان غادي يجي هنايا، ها هو موان. مزيان H2 sur G1 après. مزيان، دونك دوزيام كومباراتور بلوس، هاد البلوس غادي نجيبوها لهنايا
plus مزيان G1 fois G2 après هنايا G3 après عندنا la chaîne ديال الغوتور تجي حتى لهنا ديال H1 H1 مزيان دونك وما نساوش la chaîne غوتور unitaire مزيان مزيان دونك دوزيام سامبليفيكاسيون شنو هي؟ ها هي دونك غادي نابليكيو بما ان عندنا هنايا بليس شنو غادي نابليكيو واش 5 ولا 6 غادي نابليكيو 6 عندنا هنايا بليس مزيان دونك الا ابليكينا 6 شنو غادي تولي عندنا دونك نخدمو نيت في هادي دونك هادي ما بقاش عندنا دونك هادي ولات عندنا هنايا دونك نحاولو نخليو هادي هي من بعد نمسحو هنايا نشوفو اشنو غيولي عندنا دابا مزيان دونك الا جمعنا هادي دونك غادي تولي واحد الكومباراتور زايد هاد الكومباراتور الاخر دونك عندنا بليس موان افيك واحد لاشين ديال الغوتور شنو فيها H2 سو G1 ها هي جايه هكا مزيان هادي درتها ومن بعد بقات لي هادي دابا دونك بقات لي هادي حاولوا مزيان دونك شنو غادي تولي عندنا شنو قلنا ابليكيو ليا 6 دونك غادي تكون دائما المقام غادي تكون واحد بلس ولا موان غادي تكون موان العكس ديال هاد الاشاره اللي كاين هنا وغادي نديرو لاشين ديال انيسيال لاشين ديريكت هنايا G1 فوا G2 sur G1 fois G2 مضروب في لاشين ديال الغوتور دونك عندنا G1 G2 ومن بعد H1 مزيان ابخي هاد انا غادي نجي لهنايا هادي راه مشات دونك هاد لاشين راه مشات مزيان هادي لينيتي مزيان دونك شنو بقى عندنا عاوتاني هادي غادي نجمع مع هادي افيك غادي نابليكيو R2 ابليكي ليا R2 الى ابليكينا R2 شنو غادي تولي عندنا هادي غادي نخليوها دونك هادي غادي تمسح مزيان دونك شحال ديال الكومباراتور بقى عندنا مزيان دونك هادي غيبقى دونك هو بلس موان مزيان et après عندنا لا غولاسيون دو R2 هادي في هادي دونك غادي تولي عندنا G1 fois G2 fois G3 على واحد ناقص G1 G2 G3 ماشي G3 H1 ماشي G3 H1 voyez et après مزيان alors enfin اشنو غادي تولي عندنا دونك اشنو كتبان لكم هادي هي لا غولاسيون غادي نابليكيو لا غولاسيون 5 دونك اشنو غادي تولي عندنا صافي مسكتو هنايا لان دابا لا غولاسيون 5 مزيان دونك R5 علاش طبقنا R5 حيت عندنا هنايا موان دونك اشنو غادي تولي عندنا هنايا لا بلس موان R دونك R5 غادي تولي عندنا كالتالي دونك لا شين برينسيبال ها هي دونك غادي تولي عندنا دونك غيكون جوج ديال المقامات دونك نزلو هاد المقام لتحت شويه لا يكون بنيت دونك نكبرو هذا دونك عندنا جوج ديال المقامات دونك عندنا G1 G2 G3 sur 1 ناقص G1 G2 H1 مزيان سور واحد بلس دونك العكس ديال هاد الاشاره بلس هادي في هادي غادي تولي عندنا الا درنا هادي في هادي شنو كتلاحظوا
دونك الا ضربنا هنايا مضروب في اش 2 سور جي ان. شنو كتلاحظوا عندنا جي ان في البسط عندنا في المقام، دونك غادي نسامبليفيو بجي ان. دونك اش غادي يبقى عندنا تولي عندنا شنو تولي عندنا جي 2 جي 3 اش 2 جي 2 جي 3 اش 2 سور واحد ناقص جي 1 جي 2 اش 1. مزيان. Après, c'est un retour unitaire. Alors, enfin, donc نسامبليفيو بعدا هادي عاد نحصلو على لا فونكسيون دو ترونسفير فينال. دونك إلا سامبليفينا شنو غادي نحصلو؟ إلا سامبليفينا دونك المقام الموحد هنايا، دونك إلا درنا لما المقام الموحد هنا شنو غادي تولي لنا؟ دونك المقام الموحد هو واحد ناقص جي ان جي دو اش دو، هو هذا. دونك غادي نسامبليفيو به، دونك شنو غادي تولي لنا؟ بلوز أو موان دونك شنو غادي تولي لنا؟ تولي لنا جي ان جي دو جي 3 سور واحد ناقص جي ان جي 2 اش 1 بلس جي 2 جي 3 اش 2. اوكي دونك سي لو روتور unitaire. et enfin دابا غادي نديرو لا فونكسيون دو ترونسفير فينال ديال السيستيم ديالنا. ها هي كالتالي. دونك شنو غادي نابليكيو عاوتاني؟ غادي نابليكيو ار 5 حيت عندنا هنايا موان. مزيان. دونك لا فونكسيون فينال هي كالتالي. مزيان. دونك هادي على هادي، دونك غادي تولي لنا جي 1 جي 2 جي 3 1 ناقص جي 1 جي 2 اش 1 بلس جي 2 جي 3 اش 2 هي سير واحد بلس العكس ديال هاد الاشاره واحد مضروب في هادي. دونك جي 1 جي 2 جي 3 1 ناقص جي 1 جي 2 اش 1 بلس جي 2 جي 3 اش 2. دونك يدير لنا عاوتاني المقام الموحد، هذا هو المقام الموحد. دونك غادي نسامبليفيو به. دونك اونفان علاش غادي نحصلو؟ غنحصلو على هاد لا فونكسيون فينال اللي هي نقدر نسميوها دونك هنا ار، عندنا هنا سي. دونك لا فونكسيون فينال اللي هي نسميوها اش دو بي ايكال 6 سور ار ايكال كومبيان؟ ايكال جي 1 جي 2 جي 3 سور دونك المقام الموحد سور واحد ناقص جي 1 جي 2 اش 1 بلس جي 2 جي 3 اش 2 بلس جي 1 جي 2 جي 3. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترونسفير ديالنا. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترونسفير ديال السيستيم ديالنا. ياك ما فيه شي حاجه باش نسامبليفيوها، ما فيه حتى شي حاجه باش نسامبليفيو بها. دونك هذه هي لا فونكسيون فينال ديال السيستيم ديالنا. الاخوان كنتمنى بلي الشرح كان مزيان، استفدتوا واحد شويه، تعلمتوا كيفاش باش تخدموا هذيك لوغاريتم باش تسامبليفيو، باش في الاخر حيت الهدف ديالنا في الاخر ديال هذا الشابيتر هو نعرفوا كيفاش نخرجوا واحد لا فونكسيون دو ترونسفير الي ديال واحد الشيما بلوك. كتعطي لك السيستيم دابا عرفتي كيفاش غادي تخرج واحد الشيما بلوك، خرجت واحد الشيما بلوك معقده، كيفاش عرفتي دابا كيفاش غادي تسامبلي فيها باش في الاخر تخرج لنا لا فونكسيون دو ترونسفير. حيت ابتداء من الشابيتر 2 و 3 غادي تعطي لك لا فونكسيون دو ترونسفير وغادي تخدم بها، تشوف السيستيم غابيل اكسيتيرا، لا بريسيزيون ديالو اكسيتيرا، وتحسب لو كوريكسيون ديالو اكسيتيرا. المهم هذا هو المنهجيه باش غادي نخدموا في هذا الموديل ايطاب باي ايطاب ايطاب باي ايطاب. اخوان
نتلاقاو غادي ندير ان شاء الله واحد، غادي ندير مازال غادي نزيد واحد لابليكاسيون اخرى ان شاء الله، وغادي نساليو سامبليفيكاسيون ديال هاد لي شيما بلوك ان شاء الله. وغادي ندوزو كيفاش غادي نتراسي واحد لا فونكسيون دو ترونسفير في واحد دياغرام دو بود ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع واحد لابليكاسيون اخرى ديال السامبليفيكاسيون ديال لي شيما بلوك. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.